السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله من فضل الله ورحمته. خطنا الشمال حفرة باطن 1/7/1441. تصوير ثامر الشرايفي. اللهم صيبا نافعا يا رب. ما شاء الله تبارك الله مؤمن بفضل الله ورحمته. اللهم صيبا نافعا يا رب. خطنا الشمال حفرة باطن 1/7/1441. تصوير ثامر الشرايفي. ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافعا يا رب. مؤمن بفضل الله ورحمته. السلمانية غرب حفرة باطن 1/7/1441. تصوير ثامر الشرايفي.